كيف يحقق هذا الكتاب المعجزات في حياتك؟ إن هذا الكتاب يهدف إلى أن يعلمك كيفية تغيير نمط تفكيرك العادي وخيالك لمصيرك، فشخصيتك تتحدد حسب ما ترى نفسك في عقلك الباطن. ثانياً، هل تعرف الإجابات؟ لماذا يوجد إنسان سعيد وآخر حزين؟ شخص فرح وثري وآخر بائس فقير، شخص خائف وقلق وآخر مليء بالثقة والإيمان. والكثير من هذه الأسئلة، فهل توجد إجابة عن تلك الأسئلة من خلال المساعدة التي يقدمها لك العقل الواعي والعقل الباطن؟ ثالثاً، سبب تأليف هذا الكتاب هو المحاولة الملحة للحصول على إجابة وتفسير تساؤلات السابقة وأسئلة عديدة أخرى. فالقوة التي يمتلكها العقل الباطن تستطيع فعل المعجزات، فهي تشفي من المرض بإذن الله وتعطي الحيوية والقوة من جديد. رابعاً، تحرير القوة التي تصنع المعجزات. إن الشفاء الذاتي للجسم يبقى أكثر الأدلة إقناعاً على وجود قوة العقل الباطن. خامساً، تحدث المعجزات عندما تصلي بصدق، فالصلاة عبارة عن تفاعل منسجم لمستويات كل من العقل الواعي والعقل الباطن الموجه لغرض معين. سادساً، كل إنسان يصلي. هل تعرف كيف تصلي بصدق؟ وما المدة التي تقضيها عندما تفعل ذلك كجزء من نشاطك اليومي؟ سابعاً، ميزة فريدة يتمتع بها هذا الكتاب. الميزة الفريدة لهذا الكتاب أنه هو المنهاج العلمي الواقعي الذي يسير عليه. وستجد في الكتاب إجابات لسؤال مثل: لماذا أدعو وأتضرع كثيرا ولا يستجاب لي؟ ثامناً، بماذا تؤمن؟ ليس ما تؤمن به هو ما يتحقق نتيجة للتضرع والصلاة، فالاستجابة للتضرع والصلاة تنتج عندما يستجيب العقل الباطن للصورة الذهنية أو الفكر في العقل الواعي للإنسان. فالصلوات والتضرعات تستجاب بغض النظر عن العقيدة، فكيف يمكن لهذا أن يحدث؟ تاسعاً، التمني هو الدعاء. قال لي أحد أساتذة الجامعة ذات مرة: أعرف أنني إذا غيرت من طريقة تفكيري وأعدت توجيه حياتي العاطفية، فإن مرض القلب الذي أعاني منه لن يعاودني، ولكن ليس لدي أي وسيلة أو منهاج أو طريقة للعمل لتحقيق ذلك، وعقلي ينشغل بالتفكير في كثير من اهتماماتي، وأشعر بالضجر والضيق وخيبة الأمل والتعاسة. فهذا الأستاذ الجامعي يتمنى أن يتمتع بصحة جيدة، وأحتاج لمعرفة الطريق الذي يسلكه عقله ليجعله قادرا على تحقيق رغباته كاملة. عاشرا، كل الأشخاص لديهم طريقة تفكير واحدة، ذلك لأن القوى التي تحقق المعجزات والتي يمتلكها عقلك الباطن موجودة قبل مولدي ومولدك، وقبل وجود أي دار عبادة في العالم. الفصل الأول: الكنز الذي بداخلك. في باطنك يوجد منجم تستطيع من خلاله استخلاص كل شيء ترغب فيه، لتحيا حياة تتسم بالبهجة والمرح والثراء. هذا المنجم هو عقلك الباطن. يشبه الكاتب قوة العقل الباطن مثل المغناطيس الذي يستطيع أن يرفع ثقلا يفوق وزنه ب12 مرة، بينما لو نزعت قوة المغناطيس منه لن يستطيع حمل ريشة. فبعض الناس به قوة المغناطيس تلك يتمتع بالإيمان والثقة الكاملة في نفسه، ويعلم أنه ما ولد إلا لكي ينجح ويحقق الفوز. والبعض الآخر ليس بداخله تلك القوة، وبحيث يملأه الخوف والشكوك إلى آخره. أولاً، السر الأعظم لكل العصور. السر هو تلك القوة العجيبة الموجودة في عقلك الباطن التي تحقق المعجزات. ثانياً، القوة المدهشة لعقلك الباطن. تستطيع في حياتك أن تحقق المزيد من السلطة والثروة والصحة والسعادة والهناء من خلال الوصول إلى قوة العقل الباطن،
وأنت لست بحاجة لاكتساب هذه القوة، فأنت تمتلكها بالفعل، ولكن عليك أن تتعلم كيف تستخدمها، وهذا الكتاب يساعدك على هذا. ثالثا، ضرورة وجود أساس عمل. المقصود هنا المبادئ والقواعد التي يعمل بها عقلك الباطن، فللعقل الباطن مبادئ يعمل بها، كما أن للجاذبية مبادئ، وللفيزياء مبادئ، ولجميع العلوم. أيما امرؤ يقرأ هذا الكتاب ويطبق ما به من مبادئ والقواعد التي يتناولها، فسوف يكون قادرا على التضرع والدعاء بطريقة فعالة وسليمة. رابعا، ازدواجية العقل. أي شخص يمتلك عقلا واحدا، لكن هذا العقل له وظيفتان. اختلفت تسميات هاتين الوظيفتين في العقل كما يلي: العقل الظاهري والعقل الداخلي، العقل الواعي والعقل الباطن، العقل المستيقظ والعقل النائم، العقل السطحي والعقل الكامن في الأعماق، العقل الإرادي والعقل اللا إرادي، العقل الأنثوي والعقل الذكوري. هنا في هذا الكتاب سيستخدم الكاتب لفظ العقل الواعي والعقل الباطن. خامسا، العقل الواعي والعقل الباطن. تخيل عقلك الباطن كأرض وتربة خصبة تساعد كل أنواع البذور على النمو، مهما كانت البذور صالحة أم فاسدة. فإذا بذرت الأشواك، فهل ستحصد العنب مثلا؟ فلكل فكرة سبب محدد، ولكل حالة نتيجة. ابدأ الآن في زرع أفكار السلام والسعادة والسلوك الصحيح والرضا والازدهار، واجعل عقلك الواعي يقر بها ويتقبلها، وسوف تحصد محصولا رائعا. معظم الأشخاص للأسف ينصب اهتمامهم على العالم الخارجي فقط، أما الأشخاص الذين يتسمون بالفراسة والتبصر فهؤلاء ينصب تركيزهم على العالم الداخلي. إن أغلب العلماء والفنانين والشعراء والكتاب والمخترعين العظماء يتمتعون بفهم عميق للمهام والأعمال التي يقوم بها العقل الباطن والعقل الواعي. نقل الكاتب قصة للمغني الأوبرا لي إنريكو كاروسو، والذي استطاع من خلال تحكمه في عقله الباطن من السيطرة على الوضع والدخول لخشبة المسرح من جديد، وقهره للخوف والتوتر. سادسا، الاختلافات البارزة وطرق التشغيل. قائد السفينة هو ربانها، وقراراته تنفذ وبطريقة مماثلة. فإن عقلك الواعي هو الربان والقائد لسفينتك التي تمثل جسمك وبيئتك وكل شؤونك، ويتلقى عقلك الباطن الأوامر التي تصدر من عقلك الواعي ويقبلها كحقيقة، ولا يشك في الأوامر أو أساس إصدارها. فعندما تقول لنفسك أنا لا أستطيع شراء هذا، يقتبس عقلك كلمتك ويعتبرها دليلا على أنك لن تكون في وضع يسمح لك بشراء ما تريد. سابعا، كيف استجاب عقلها الباطن. يحكي المؤلف قصة امرأة في 75 من عمرها، وحيدة، رحل عنها أبناؤها، وحياتها تخلو من البهجة والأمل، لكنها استعادت شعورها بالأمل عن طريق الصلاة، حيث عمل عقلها الباطن عن طريق هذه الصلة وتزوجت من جديد. ثامنا، أفكار تستحق التذكر. أولا، الكنز بداخلك. ابحث في باطنك عن استجابة لرغبة قلبك. ثانيا، السر العظيم الذي يمتلكه الرجال العظماء في كل العصور هو قدرتهم على الاتصال وإطلاق العنان لقوى العقل الباطن، وأنت تستطيع أن تفعل مثلهم. ثالثا، عقلك الباطن لديه الحل لجميع المشاكل إذا اقترحت على عقلك الباطن أن تنام. أريد الاستيقاظ في 6:30 صباحا، فإنه سوف يوقظك في هذا الوقت تماما. رابعا، عقلك الباطن هو المسؤول عن أجهزة جسمك ويستطيع أن يشفيك. هدهد نفسك كل ليلة كي تنام من خلال فكرة الصحة المثالية، وكون عقلك الباطن هو خادمك الأمين فسوف يطيعك.
خامسا، كل فكر هو في ذاته سبب، وكل ظرف هو أثر أو نتيجة. سادسا، إذا رغبت في تأليف كتاب أو مسرحية أو في أن تلقي حديثا حسنا إلى الجمهور، عليك أن تنقل الفكرة بحب وشعور إلى عقلك الباطن، وسوف يستجيب طبقا لذلك. سابعا، إنك مثل ربان يبحر بسفينة، يجب عليه أن يعطي الأوامر والتعليمات الصحيحة. يجب عليك أن تعطي الأوامر الصحيحة، الأفكار والتصورات، إلى عقلك الباطن الذي يتحكم ويحكم كل خبراتك. ثامنا، لا تستخدم مطلقا المصطلحات مثل لا أستطيع شراء هذا، لا أستطيع فعل ذلك، فإن عقلك الباطن يأخذ بكلمتك ويفهم أنك لا تمتلك الأموال أو القدرة لفعل ما تريد. أثبت لنفسك: أنا أستطيع عمل كل الأشياء من خلال قوة عقلك الباطن. تاسعا، إن قانون الحياة هو قانون الاعتقاد، والمعتقد هو فكرة في عقلك. لا تعتقد في أشياء تسبب لك الضرر أو الأذى، اعتقد في سلطته. وقوة عقلك الباطن تتمثل في أنه يلهم ويعزز وضعك، وذلك طبقا لمعتقدك الذي تم تشكيله داخلك. عاشرا، غير أفكارك كي تغير مصيرك. الفصل الثاني: طريقة عمل عقلك. قانون عقلك هو: أنت سوف تحصل على استجابة أو رد فعل من عقلك الباطن وفقا لطبيعة الفكرة التي تحتفظ بها في عقلك الواعي. أولا، الفروق بين العقل الواعي والعقل الباطن. العقل الباطن لا يمنطق الأشياء ولا يجادل فيها. عقلك الباطن لا ينشغل في إثبات ما إذا كانت أفكارك صالحة أو طالحة، صادقة أو كاذبة. ثانيا، تجارب لعلماء النفس. أثبتت تجارب علم النفس على أشخاص في حالة تنويم مغناطيسي أن العقل الباطن سوف يتقبل أي افتراضات مهما كانت خادعة أو غير صادقة. ثالثا، توضيح مصطلحي العقل الظاهري والعقل الداخلي. إنك تكتسب المعرفة بواسطة الحواس الخمس، ويتعلم عقلك الظاهري من خلال الملاحظة والتجربة والتعليم. وأعظم وظيفة للعقل الظاهري هي التفكير. يرى العقل الباطن بدون حاسة البصر الطبيعية، فهو يرى كل ما هو واقع وراء نطاق البصر، الاستبصار أو حدة الإدراك. رابعا، عقلك الباطن لا يستطيع أن يستخدم المنطق مثل عقلك الواعي، فهو لا يمتلك القدرة على المساءلة والتشكيك فيما يتلقاه من معلومات، فلو أعطيته افتراضات خطأ سوف يقبلها كشيء حقيقي. إذا كانت أفكارك المعتادة تتسم بالانسجام والتناغم والإيجابية، فإن عقلك الباطن سوف يستجيب بإيجاد ظروف وأجواء متناغمة. أما إن انغمست في الخوف والقلق والأشياء الأخرى من التفكير الهدام، فسينعكس ذلك على عقلك الباطن. خامسا، القوة الرهيبة الكامنة في الإيحاء. إن العقل الواعي هو حارس البوابة، ووظيفته الرئيسية هو حماية عقلك الباطن من الانطباعات المضللة والخادعة. إن إيحاءك لراكب على سفينة جديد على تجربة الرحلة البحرية بأنه مصاب بدوار البحر سيتحول مباشرة لون وجهه للأصفر، وسيقبل الراكب أن تقتاده إلى القمرة الخاصة به. اختلاف ردود الفعل تجاه نفس الإيحاء. بينما هذا الإيحاء لا ينفع مع بحار متمرس يعمل على نفس السفينة، فإن وجهت له نفس الإيحاء فإنه إما سيسخر منك أو يظهر بعض السخط. معنى الإيحاء هي عمل أو سلوك يستهدف وضع شيء ما في ذهن وعقل أحد الأشخاص. سادسا، كيف فقد ذراعه. يحكي المؤلف قصة رجل اصطدمت سيارته بسيارة أخرى، فكانت نتيجة الحادث أن بترت يد الرجل الذي تمنى قبل هذا الحادث أنه لو فقد ذراعه في سبيل أن تشفى ابنته من مرض مزمن قد ألم بها، وفعلا بعد أن بترت يده تم شفاء ابنته مباشرة. سابعا، كيف يطرد الإيحاء الذاتي المخاوف.
الإيحاء الذاتي هو إيحاء الشخص لنفسه بفكرة محددة وقاطعة. يحكي المؤلف قصة مغنية صغيرة موهوبة كانت قد فشلت فشلا ذريعا أمام 3 مخرجين، وأصبح ينتابها الخوف، ولكنها بفضل الإيحاء الذاتي استطاعت أن تتغلب على هذا الخوف بعد أن مارست هذا الإيحاء وبشكل يومي، حيث كانت تكرر دائما: أنا أغني بصوت جميل، أنا متوازنة وهادئة وواثقة من نفسي، ولمدة 10 دقائق في كل جلسة، حيث عادت لها ثقتها وتمالكت نفسها وأدت بكل اقتدار في المسابقة. ثامنا، كيف استعادت ذاكرتها؟ يحكي المؤلف عن قصة امرأة في 75 من عمرها استعادت ذاكرتها إلى طبيعتها بواسطة الإيحاء الذاتي. تاسعا، كيف تغلب على حدة الطبع؟ يحكي المؤلف قصة رجل كانت حياته العاطفية والمهنية في منحنى خطير، حيث كانت مشكلته أنه عصبي دائما وحاد المزاج. وبعد شهر من ممارسته الإيحاء الذاتي، كانت زوجته وزملاؤه في العمل يعلقون على مدى سلامة التعامل معه. عاشرا، بعض التعليقات حول الإيحاء الخارجي. الإيحاء الخارجي هو الإيحاء الذي يأتي من شخص آخر، حيث يستخدم الإيحاء في التدريب على ضبط النفس والسيطرة على أنفسنا، ولكنه يمكن أن يستغل أيضا في قيادة الآخرين الذين لا يعرفون قوانين العقل والسيطرة. 11، هل قابلت بأي من هذه؟ يقابل أغلبنا في الطفولة إيحاءات سلبية كثيرة، منها: أنت لا تستطيع، لا تفعل ذلك، إنك سوف تفشل، ليس أمامك فرصة، إنك على خطأ، ليس هناك فائدة من ذلك، لا فائدة من المحاولة بجد، إن الحياة كدح لا نهاية له، ستصبح قريبا مفلسا، لا يمكن أن تثق في أي شخص. 12، أنت تستطيع إبطال الإيحاءات والافتراضات السلبية. اكبح باستمرار جماح الإيحاءات والافتراضات السلبية التي يطلقها الناس تجاهك، فأنت لست مضطرا لأن تتأثر بإيحاءات هدامة من الآخرين. 13، كيف قتل الإيحاء رجلا؟ يحكي المؤلف قصة أحد الأشخاص الذي سافر لرؤية طالعه عند عرافة شهيرة في الهند، والتي قالت له أن قلبه ضعيف وأنه سيموت عند اكتمال البدر، حيث اقتنع تماما بهذه النبوءة، وبعد أن كان رجلا سعيدا يتمتع بالصحة والعافية والنشاط، أصبح مريضا مقعدا، وفي الموعد المحدد حدثت له أزمة قلبية مهلكة، ومات دون أن يعرف أنه هو شخصيا سبب موته. إن الإيحاءات الخارجية ليس لها أي قوة عليك، وإيحاءها لم يكن له قوة في حد ذاته لكي يتحقق. ولو أن الرجل يعرف قوانين عقله لكان رفض الإيحاء السلبي ورفض أن يعيره أي انتباه. تذكر أن لديك القدرة على الاختيار، فلتختر الحب والحياة والصحة. 14، قوة المقدمة المنطقية الكبرى. يحكي المؤلف قصة أحد أساتذة الجامعة، والذي كان يشكو في حياته من الفوضى، وقد فقد الصحة والثروة والأصدقاء، ولكن بفضل الإيحاء وتخيله للصورة الكاملة للحياة التي يحلم بها وتكرارها ببطء وهدوء وشغف عدة مرات يومية، تغيرت حياته للأفضل. 15، عقلك الباطن لا يجري مناقشات جدالية. إن قلت لعقلك: ليس هناك مهرب، إنني ضللت طريقي، ليس هناك وسيلة للخروج من هذا المأزق، فإنك لن تحصل على إجابة أو رد من عقلك الباطن. إذا أردت العقل الباطن أن يعمل من أجلك، عليك أن تعطيه الطلب السليم. إنه يعمل دائما من أجلك، يتحكم في دقات قلبك في هذه اللحظة وأيضا تنفسك، ويشفي جرحا أصيب به إصبعك. 16، أهم النقاط الواردة بهذا الفصل. أولا،
فكر في الخير يتدفق الخير إليك، وإذا فكرت في الشر يأتي ذلك الشر، فأنت رهينة ما تفكر فيه طوال اليوم. ثانيا، لا يجادلك عقلك الباطن، إنه يرضى ويقبل بما يصدره إليك عقلك الواعي من أوامر، فإذا قلت لا أستطيع شراءها ربما تكون صادقا، ولكن تجنب أن تقول ذلك. انتقي فكرة أفضل وقل سأشتريها إن عقلي قبلها. ثالثا، إنك تمتلك سلطة الاختيار، عليك أن تختار الصحة والسعادة. يمكنك أن تختار أن تكون ودودا أو غير ودود. اختر أن تكون متعاونا ومرحا وودودا ومحبوبا، سوف تجد العالم بين يديك. هذه أفضل وسيلة لتنشئة شخصية رائعة. رابعا، إن عقلك الواعي هو بمثابة حارس البوابة، وظيفته الرئيسية حماية عقلك الباطن من الانطباعات المضللة. اعتقد أن شيئا طيبا يمكن أن يحدث ويحدث الآن. إن قوتك العظيمة هي قدرتك على الاختيار، فعليك باختيار السعادة. خامسا، الإيحاءات والعبارات التي يطبقها الآخرون ليس فيها القوة في أن تضرك. القوة الوحيدة تتمثل في مرونة تفكيرك. تستطيع أن ترفض الأفكار أو العبارات التي يطلقها الآخرون تجاهك. إن لديك القدرة على أن تختار كيف سيكون رد فعلك. سادسا، راقب ما تقول. عليك أن تنتبه لكل كلمة حتى لو كانت تافهة. لا تقل أبدا إنني سوف أفشل، إنني سوف أفقد وظيفتي، لا أستطيع أن أدفع الإيجار. إن عقلك الباطن لا يأخذ الأمر بشكل هزلي، بل إنه يشرع فورا لتحقيقه. سابعا، إن عقلك ليس شيطانا ولا فيه قوة طبيعة الشر، إنه يعتمد على كيفية استخدامك لقوى الطبيعة. استخدم عقلك في جلب النعمة والشفاء للناس جميعا في كل مكان. ثامنا، لا تقل مطلقا لا أستطيع التغلب على الخوف. استبدل تلك العبارة بالآتي: إنني لدي القدرة على فعل كل شيء من خلال قوة عقلي الباطن. تاسعا، ابدأ في التفكير من وجهة نظر الحقائق الأبدية ومبادئ الحياة، وليس من وجهة نظر الخوف والجهل والاستسلام. عاشرا، أنت ربان سفينة نفسك، عقلك الباطن، وصانع مستقبلك. تذكر القدرة على الاختيار، وعليك باختيار الحياة والحب والصحة والسعادة. 11، أيا كان الشيء الذي يعتقده عقلك الواعي ويفترضه صادقا، فإن عقلك الباطن سيقبله ويشرع في تحقيقه. فعليك أن تعتقد في الخير والسلوك السليم وجميع النعم التي وهبنا الله. الفصل الثالث: قدرة عقلك الباطن على صنع المعجزات. كان هناك جراح اسكتلندي يعمل في البنغال عام 1850، حيث أجرى حوالي 400 عملية جراحية كبرى، بتر أعضاء وإزالة أورام إلى آخره. كل هذه العمليات تمت تحت تأثير التخدير الذهني. أولا، عقلك الباطن هو كتاب حياتك. إن عقلك الباطن لا يستطيع أن يجادل، لكنه ينفذ ما تطلبه منه وما تطبعه فيه، ولهذا السبب يكون ذلك بمثابة تأليف كتاب حياتك، لأن أفكارك تصبح هي تجاربك. قال رالف والدو إيميرسون: إن مكنون الإنسان هو ما يفكر فيه طوال النهار. ثانيا، ما ينطبع في عقلك الباطن يعبر عنه في الظاهر. كما بالداخل سيكون ما بالخارج، كما في الظاهر سيكون الباطن. ثالثا، العقل الباطن يشفي سرطان الجلد. إن الشفاء الذاتي سوف يظل أكبر دليل على قوة الشفاء التي يتمتع بها العقل الباطن. في أحد الأيام قابلت رجل دين يتصف بالحكمة والمعرفة، وقال لي إن الله خلق جسدي وهو قادر على شفائه، وأنه علي أن أدعو وأتضرع لكي يشفيني. وقد أعطاني هذا الرجل الحكيم مثالا يوضح قدرة الله، وهو الساعة، حيث قال: هذه الساعة لها صانع. وقبل أن تصبح شيئا ماديا كان للصانع
تخيل واضح وفكرة كاملة عنها. لذلك إذا توقفت الساعة عن العمل، فإن هذه الفكرة المسبقة لدى الصانع عن الساعة سوف تزوده بمعرفة كيفية إصلاحها، حيث شفاني الله من مرض جلدي خطير أصابني بفضل الدعاء والتضرع لله. رابعا، كيف يسيطر عقلك الباطن على كل وظائف جسدك؟ العقل الباطن يسيطر على كل الوظائف الحيوية في جسدك بدون مساعدة العقل الواعي، فأثناء النوم يستمر القلب في دقاته، ولا تتوقف عضلات الحجاب الحاجز عن ضخ الهواء داخل الغرفة. أما إن تم إجبارك على تشغيل عمليات جسمك بعقلك الواعي، فبالتأكيد سوف تفشل وقد تموت سريعا، فتلك العمليات متشابكة ومعقدة. في أحيان كثيرة يتدخل عقلك الواعي في الإيقاع الطبيعي للقلب والرئتين وعمل المعدة والأمعاء، وذلك من خلال التفكير القلق والمضطرب وبواسطة الخوف والإحباط. عندما تشعر بالاضطراب الذهني والجسماني، فإن أفضل ما يمكنك فعله هو الاسترخاء والابتعاد عن كل ما يضايقك والتوقف عن التفكير في أي شيء. خامسا، كيف تجعل عقلك الباطن يعمل لحسابك؟ إن عقلك الباطن في حالة عمل دائم، سواء أصدرت إليه أوامر أم لم تصدر. تذكر أنه مثلما تأخذ المياه شكل الأنبوب لكي يتدفق خلاله، فإن مبدأ الحياة يتدفق خلالك وفقا لطبيعة أفكارك. سادسا، قاعدة الشفاء للعقل الباطن تعيد بناء العصب البصري الضامر. يذكر المؤلف قصة إحدى السيدات التي أصيبت بالعمى بعدما ضمرت أعصابها البصرية وأصبحت عديمة الجدوى، لكنها استعادت بصرها بعدما استجاب عقلها الباطن للاعتقاد الذي بداخلها، وهو استجابة لطبيعة أفكارها، لأن الإيمان والاعتقاد هو فكرة العقل الباطن، ويعني قبول شيء ما كحقيقة صادقة. والفكرة نفذت بشكل آلي، حيث كانت تعلم في صميمها أنها ستشفى، وأن ما تؤمن به ستحصل عليه بإذن الله. سابعا، كيف تنقل فكرة الصحة التامة إلى عقلك الباطن؟ يحكي المؤلف قصة أحد المسؤولين في جنوب إفريقيا بعد إصابته بسرطان الرئة، حيث استخدم تقنية اتبعها كوصفة من أجل الشفاء، وهي أنه كان يعمد للاسترخاء بطريقة معينة، ويفكر ويستغرق بالتفكير بالصحة الكاملة والتي تجعلها تملأ عقله الباطن، حيث تحقق له الشفاء التام بعدها. هناك وسيلة أخرى لنقل فكرة الصحة الكاملة إلى عقلك الباطن من خلال التخيل العلمي أو المنظم، حيث أني نصحت رجلا كان يعاني من شلل حركي أن يتخيل صورة حية عن نفسه وهو يتجول في مكتبه ويرد على الهاتف ويفعل الأشياء التي اعتادها، حيث عاش هذا الرجل الدؤوب فعلا. وذات يوم دق الهاتف على غير موعد ولم يكن يوجد أحد، وظل الهاتف يدق على مقربة من سريره، ومع ذلك تمكن الرجل من الرد على الهاتف، حيث شفي في تلك اللحظة من الشلل الحركي. أيا كان الشيء الذي تطلبه في صلاتك مؤمنا بإمكانية تحققه، فسوف تحصل عليه. ثامنا، أفكار تستحق الذكر. أولا، إن عقلك الباطن يسيطر ويتحكم في جميع المعلومات الحيوية في جسدك، ويعرف الإجابة على كل المشاكل. ثانيا، قبل توجهك للنوم أبلغ عقلك الباطن بطلب محدد، وأثبت لنفسك قدرتك على صنع المعجزات. ثالثا، أيا كان الشيء الذي يترك انطباعا في عقلك الباطن، فإنه يظهر على شاشة الأحداث والتجارب التي تمر بك، ولذا فإنه يتعين عليك مراقبة كل الأفكار التي تدخل عقلك الواعي بعناية. رابعا، الفعل ورد الفعل قانون كوني، إن فكرتك هي الفعل، واستجابة عقلك الباطن لها هو رد الفعل. عليك بمراقبة أفكارك. خامسا، يرجع سبب الإحباط إلى عدم تحقيق الرغبات، فإذا وضعت الرغبات والصعاب والتأخيرات
فإن عقلك الباطن سوف يستجيب وفقا لذلك كله. إنك تعوق تدفق الخير الذي لديك. سادسا، مبدأ الحياة سوف يتدفق خلالها بإيقاعية وانسجام. إذا أدركت بوعي إنني أؤمن بأن قوة عقلي الباطن التي أعطتني هذه الرغبة ننجزها الآن من خلالي، وهذا يقضي على كل النزاعات والصراعات.